كلهم شاركوا نفس النصائح، وعلى الرغم من تكرارها ووضوحها كنت أحس نفسي واقفة في غرفة مليانة ناس يتكلموا بلغة ما أفهمها. كنت أسمع أصواتهم وأحس بالإلحاح، ولكن بلا فايدة، إلى ما جاء يوم استوعبت فيه هذه النصائح من واقع تخصصي. معكم ماريا الهنائي، ولأكثر من 10 سنوات اشتغلت ودرست في مجال علم الوراثة. وظيفتي أني أشرح للناس كيف تأثر شفرتهم الوراثية على صحتهم. ومتخيلين ممكن هذه المعلومات تكون صعبة شوي، فلجأت لفن السرد، وكانت هذه طريقتي أني أنا أستوعب النصائح اللي كانت يعطوني إياها وما قادرة أستوعبها. استوعبتها من واقع تخصصي، وبشرح لكم إياها اليوم بلغة أنتم ممكن تستفيدوا منها بعد. إيش هي الشفرة الوراثية؟ بشرح لكم إياها بمثال أغلبكم مر أو بيمر عليه: بناء بيت العمر. إيش أول خطوة؟ نرسم الخرائط. مثل ما الخرائط تخبرنا كل تفصيلة من تفاصيل البيت، شفرتنا الوراثية هي خريطة الجسم المتواجدة في كل خلية من خلايا جسمنا. مثل ما الخريطة تخبرنا تقاسيم الغرف وأماكن مثل المطابخ في البيت، الشفرة الوراثية تقسم جسمنا وتخبر الجسم إيش هي المهام المختلفة الموجودة. متخيلين كمية المعلومات اللي موجودة في الشفرة الوراثية؟ مثل ما عندنا خرائط مثلا مسؤولة عن أعمدة المنزل، عندنا جينات مسؤولة عن هيكلنا العظمي. ومثل ما عندنا خرائط لها علاقة بتسليكات الماء والكهرباء، عندنا جينات مسؤولة عن الدم وعن الأعصاب. ومثل ما عندنا خرائط لواجهة المنزل، عندنا جينات مسؤولة عن شكلنا الخارجي من لون عيوننا وحتى طولنا. الحين تخيلوا إنه خلص هذا البيت وانتقلنا نعيش فيه، ويبدأ استهلاكنا للمنزل. نحن حالياً في نص الشهر، احتمال 3-4 راتب راح على البترول والأكل، واشترينا أشياء ما محتاجينها. محدثتكم استلمت طلبيتها الخامسة اليوم وهي جاية للطريقة هنا. ومع هذا الاستهلاك نبدأ نستوعب إنه باقي أسبوعين على نهاية الشهر، بعد ورانا فاتورة الماء والكهرباء ما دفعناها. وإذا أنتم مثلي في عز ربشة الحياة، أنسى أسكر الليتات وأنا طالعة من الغرفة، التلفزيون يعرض الجدران والكراسي، وسخان الماء مفتوح مع أنه الجو برا جهنم حر. متخيلين وضع الفاتورة نهاية الشهر؟ الحمد لله على نعمة الأشخاص العاقلين في حياتنا اللي يجي ورانا يسكروا الليتات، يخلوا التلفزيون يرتاح شوية، والسخان يسكروه قبل ما يحترق. أكيد في حد في بالكم، وأنا في بالي الوالدة الله يحفظها. مثل ما الوالدة تتأكد أنه الأماكن اللي ما نحتاجها في البيت والطاقة ما محتاجينها تسكرها، تعمل ظاهرة الأبيجينيتكس داخل كل خلية من خلايا جسمنا للتقليل من الاحتراق البيولوجي. فإذا جينا مثلا نشوف على خلايا جسمنا فيها كامل الخريطة اللي نحن محتاجينها، ولكن هذه الظاهرة تحدد أي أجزاء من الشفرة الوراثية تشتغل وأي أجزاء تسكر، عشان نقلل من هذه الطاقة المهدرة. فمثلا إذا جينا نشوف على خلايا القلب، خلية القلب فيها كامل الشفرة الوراثية، ولكن الأجزاء المسؤولة عن القلب هي اللي تشغل، الأجزاء الثانية تتسكر. حالها من حال أي يوم نحس بالحر ونشغل التكييف في الغرفة اللي نحن فيها فقط، باقي البيت نسكره. أو إذا جينا نشوف على مثلا خلايا الدماغ اللي فيها كامل الشفرة الوراثية بما فيها جينات القلب، تجي هذه الظاهرة تسكر الأجزاء اللي نحن ما محتاجينها وتشغل الأجزاء فقط المسؤولة عن الدماغ. بنفس الطريقة إذا نحن في البيت نشغل الليتات فقط في الأماكن اللي محتاجينها، الليتات اللي في السطح في الظهر ما محتاجينها نسكرها. هذه طريقة أجسامنا إنها تتأكد إنه نحن نقلل من الاحتراق البيولوجي، ولكن كانت مقارنة واضحة لي إني أستخدمها عشان أقلل من احتمالية الاحتراق الوظيفي اللي أنا كنت بحس فيها. خليني أخبركم عن إيش هي النصائح اللي وصلتني من واقع تخصصي وبلغة أنتم ممكن تفهموها بعد. أول نصيحة: حددوا قائمة مهامكم. مثل ما في جينات مسؤولة عن خلايا معينة وشغلها، ومثل ما فاتورة الكهرباء تحددنا وين أماكن استهلاك الطاقة في البيت، نحن ممكن بعد نحدد قائمة مهامنا. طريقتي كانت إني أحاول أستوعب كيف أقضي يومي. فأخبركم عن يوم في 2020.
كنت أقوم الساعة 6، ياخذ لي ساعة إني أوصل للدوام. أبدأ دوامي الساعة 7:30 وأخلص على الساعة 2:30. بعدها أبدأ أشتغل على شركتي الخاصة للساعة 6، ياخذ لي ساعة إني أرجع البيت وأبدأ أشتغل على مهام الماجستير. أنام على الساعة 1 أو 2، واليوم اللي بعده نبدأ الروتين مرة ثانية. وقتها استوعبت أني مصابة بمتلازمة الاستنفاد، ومن كذا عرفت أهمية النصيحة الثانية: حددوا أولوياتكم. مثل ما ظاهرة الأبيجينيتكس تحدد أي خلايا في جسمنا أو أي جينات هي اللي تشتغل وأي أجزاء تتسكر، ومثل عشان نقلل من الاحتراق البيولوجي، ومثل ما نسكر الليتات اللي ما نحتاجها عشان نوفر الطاقة ونقلل من احتمالية احتراق فلوسنا بالفاتورة، نقدر نستخدم نفس الطريقة في حياتنا اليومية. نركز على إيش اللي مهم ونخلي ونترك اللي ما محتاجينه. في وضعي أنا كنت لازم أجلس مع نفسي وأحدد وقتها إني آخذ إجازة دراسية وأركز على دراستي. حددت أيام معينة في الأسبوع اللي أشتغل فيها على الشركة، وباقي الأيام أو باقي المهام كنت أفوضها لشريكتي. اللي يخلينا ننتقل للنصيحة الثالثة: احتفلوا بالإنجازات الصغيرة والكبيرة. خلايانا تشتغل بطريقة معينة وبكفاءة عشان سلامة أجسامنا، عشان نستمتع بالحياة، وتوفيرنا للطاقة يوفر فلوسنا عشان نقدر نصرفها على الأشياء اللي نحبها. ونحن بعد نقدر نحتفل بإنجازاتنا هذه الصغيرة والكبيرة عشان نقدر ننجز أكثر فترة أطول. هذه طريقة أجسامنا إنها تقلل من الاحتراق، وهذه طريقتها للعمل بتناغم. تعلمنا نقاط جدا مهمة، إنه نعيش حياتنا بالتناغم مع قدراتنا، نفهم حدودنا، وبهذه الطريقة ممكن إن نحن ننجز أكثر. أشارككم هذه النصيحة لأني أعرف إني أنا ما الوحيدة اللي تعاني من هذا الإرهاق، ولكن نحن محتاجين أحيانا لحوار داخلي يساعدنا نفهم احتياجاتنا من واقع تجربتنا نحن بعد. حالياً في هذا الشهر أكمل 6 سنوات من ما بدأت وظيفتي. عندي معرفة علمية وعملية من شهادتي الماجستير خذيتهم. عرفت كيف أحدد أولوياتي، فصار عندي وقت أكثر أسوي الأشياء اللي أحبها. صار عندي وقت إني أقرأ، إني أدون، وإني أشارك المعرفة. شركتي حالياً تمر بفترة صعبة، وفي احتمال إني بحتاج أتخذ قرارات صعبة بخصوصها، ولكن حالياً ما الوقت التفكير فيها، إلها وقت في جدولي. أترك لكم هذه النصيحة عشان نعرف نتناغم مع قدراتنا وحياتنا. خلونا نتذكر المرة الجاية نحس بالإرهاق إنه عندنا جسد واحد ولكن بوظائف مختلفة، ومع ذلك تشتغل بكفاءة. تذكروا تناغم خلاياكم. قلبكم عمره ما بيسوي وظيفة دماغكم. حددوا أولوياتكم. أنا حالياً الشيء اللي أفكر فيه إني أخلص من هذه الفعالية وأرجع البيت أفتح الطلبية اللي استلمتها اليوم. حددوا مهامكم، رتبوا أولوياتكم، وتقبلوا أنه بعض الأشياء ممكن أن تنتظر. شكراً.